السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وبسلامه. جمعه بيضاء من جديد حلت علينا الجمعة بالعروض ديالها الكثيرة والمتواصله والمتنوعه من parapharmacie الفردوس. غنبداو معكم اول عرض في الجمعة البيضاء، Dermacare fond de teint معاه l'écran So Skin معاه ال gel nettoyant. هاد ثلاثة ديال les produits غيكون الثمن ديالهم 220 درهم عوض 280 درهم. العرض الثاني اللي كاين معنا هو Eucerin gommage dermo pur معاه l'écran oil control. هاد جوج ديال les produits غيكون الثمن ديالهم 290 درهم عوض 349 درهم. والعرض الثالث اللي كاين معنا كاين في la gamme ديال قلبي، اي سيروم تختاروا سواء ديال l'acide hyaluronique اولا ديال الريتينول اولا ديال نياسيناميد معاه الصابونه اللي غتختاروا، يا اما ديال لي دانيس bio اولا ديال la poudre de Nila. هاد جوج ديال les produits غيكون الثمن ديالهم 260 درهم عوض 365 درهم. العرض الرابع اللي كاين معنا كاين في la gamme ديال Placenter، كتاخذوا démaquillant معاه la crème anti-âge. هاد جوج ديال les produits غيكون الثمن ديالهم 210 درهم عوض 313 درهم. واخر عرض كاين معنا كاين في la gamme ديال Sensitelial ACM، كتاخذوا Sensitelial gel nettoyant معاه ACM écran. هاد جوج ديال les produits غيبقاو 170 درهم عوض 265 درهم. وهاد la gamme هادي، هاد ال pack هذا كيصلح للناس اللي عندهم بشره عادية الى جافه. هادو هما العروض ديالنا في الجمعة البيضاء، كنتمنى انه ينالوا الاعجاب ديالكم. وما ننساش نعلمكم على انه la gamme Eclat White Ecladerm اللي كنتو كتسولونا عليها بزاف راها كاينه دابا عندنا في ال para، كاينه la crème anti-taches ديالهم وكاينه l'écran ديالهم. فمرحبا بكم في اي وقيته عندنا، تنتمنى انه عروضنا ينالوا الاعجاب ديالكم. اي استفسار ولا اي تساؤل حنا معكم في الواتساب. خليتكم على خير، ومرة اخرى جمعه بيضاء علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين.